متابعينا الكرام، حياكم الله. قفطان مغربي لموديل لسنة 2023 حصريا نزل يم ازياء دبي. قطعة فد شي تحفة، قطعتين، واحدة ينفصل عن الثانية. هذا ابو البنطلون يجي تلبيسته من عنده وبي، وشوفوا الردن والجمالية واللون ايش حالاته والشغل اليدوي. هذا اول لون، متوفر من عنده خمس الوان. هذا اللون الثاني، اللون الرصاصي، واحد ينفصل عن الثانية، استفادي من عندها. شوفوا هاي اللبسه والجماليه، حصريا يم ازياء دبي فقط، موديل لسنه 2023. وهذا البشت مالته فوقاته تجي تنفصل كل وحده بوحد، والعرايس يعني قطعه full تفيدكم هاي. شوفوا الجمالية والذهبي واللون الابيض والنزاكه، حصريا يم دبي فقط. هذا اللون الزيتوني. هاي اذا عندك حنة العروسة تلبسينها تقعد full جماليه. وهذا اللون النيلي، خمس الوان، قياساتهن من سمول لحد X large، ومتوفره فقط بمول شنشل. تحياتنا لكم، حياكم الله.